بالنسبة لدوك الباجات اللي كيبقاو يبارطاجيو في شي معلومات مغلوطه، السيدة صاحبي عايشه حياتها tranquille، خدامه على راسها، خدامه في وزارة الثقافه، وجالسين كتبارطاجيو التصويره ديالها على اساس انها راه قوادت عليها، ولات حياتها تعيسه، وخدامه في واحد الفيرما كتجني الفريز وبطاطا. واش ماشي حشومه عليكم اصاحبي؟ واش ما بغاش يعفو عليكم الله من هذا المرض ديال كتبلاو على عباد الله وكتبارطاجيو مع الناس مغالطات لا اساس لها من الصحه؟ ها السيدة ممثله، الله يعمرها دار، وكلشي تيعرفها، ساكنة في مكناس وخدامه في وزارة الثقافة و stable في حياتها. كينوض واحد راسو مربع صاحبي، عنده واحد 5 ديال les abonnés في ال page ديالو، كينوض كيبقى يبارطاجي شي حوايج لا اساس لها من الصحه. واش نتوما ما بغيتش ديروا عقلكم اصاحبي وترقاو شوية في دماغكم وفي افكاركم؟ العام اللي يجي تبقاو نتوما هما نتوما اصاحبي، حتى ليمتى تبقاو هكا اصاحبي؟ راه بنادم راه تصالح مع ذاتو وعا ووصل لواحد ال niveau واعر، وانتوما تبقاو ديما بحال ما هكا باش ديروا ال buzz على قبل شي حاجة ما كايناش. السيدة مهنية في حياتها، غتبقى تشوف بحال هذا المرض هذا، غتبقى تقول حتى غتبقى، فهمتي، بدات تنقص منكم اصاحبي. كنهضر على دوك صحاب الباجات في فيسبوك وفي تيك توك. ترجلوا شوية اصاحبي، ترجلوا شوية من هذا المرض اللي فيكم.